جان فرقاك وظلينا العمر اقضي وياك. انا احبك، اموت عليك، انت ليش ما تحبني؟ حبني حبني. تدري انا يوميا اجي اشتري من عندك نص طلي، من لما نكسرتك مجمدتنا لحم، قمت اودي اللحم للجوارين من وراك. انت ليش ما تحبني؟ حبني، مو بيتنا صار من وراك مصلخ مصلخ. هس هس. ما شنو؟ اني شنو؟ انت ملاك. اي هيج احكي حكي حلو، احكي حكي حلو، سمعني حكي حلو. انت وبيدك الساطور ورده، ومن ما بيدك الساطور زرده. ايش وقت راح تطلب ايدي؟ يا ايد من هنا. ايش وقت تخطبني؟ ما اقدر. لازم. وقت ما ادمرك، اقتلك، اذبحك، اصفك. شكو هاي شكو؟ بنتك تتحارش بيه. بنتي؟ إيه. بنتي. يابا يابا، ماكو هذا القصاب. شو وياك؟ ابدا ما يستحي، يتحارش بيا ويقول لي لازم اخطبك حتى لو ابوك ما يرضى وانت ما ترضين. اذا تحطي لي كذب. كذب؟ إيه. لك من زمان انا ما مرتاح لك. انا مرتاح لك. ما مرتاح لك. اعزك والله. كل ما تجي صدقني. بنتي، كل ما تجي بنتي وتشتري منكم لحم، انت ترجعها للبيت حسبة تجيبها وحسبة توديها، ومتيها الدرب يا هو اللي يدليها. انا دليها. انت؟ ايه. اختار. شو اختار؟ المكان اللي اطعنك بيه. ما عندي مكان. حولت المحل من قصاب الى فيترشي حتى اخلص منها، كتلتني. مرحبا، عندنا سيارة قلبها محروق، ممكن تصلحها؟ ايه ممكن. وين اروح منك؟